اللاعبين على العقلية ديالهم، انه لاعبين الحمد لله اللي ناضجين، اللي عارفين المسؤولية اللي ملقات على العاتق ديالهم. مقابله ما كانت سهلة بتاتا ضد فريق اللي من خلال l'analyse اللي درنا له بين على ان عنده لاعبين يمكن مغمورين ولكن عندهم امكانيات كبيره، خصوصا في الاطراف وكذلك في وسط الميدان واللاعب رقم 17 كذلك، وعندهم واحد le circuit اللي يمكن له الى سمحنا لهم باش يلعبوا يمكن لهم يوليو خطيرين بزاف. واللي كيأكد هذا الكلام هو النتائج ديال البارح، الهزيمة ديال المنتخب التونسي، الهزيمة ديال المنتخب القطري. كما لاننا حنا مرة واحدة اخرى مشكورين اللاعبين على العقلية ديالهم، تعاملنا بواقعية في الشوط الاول بجدية رغم الصعاب اللي كانت قبل المقابله. mais الشوط الثاني يمكن الطريقة ولا السيناريو اللي مشى به المقابلة ومشى به الفريق الخصم، انه دار ربعه في الهجوم، يعني بغى يرجع الكل في المقابله، جعلتنا حنا نديروا اختيار اخر اللي خلينا اننا نشدوهم في المرتدات. نظن على اننا نجحنا الا اننا ما سجلناش، لان جاونا في هذا le scénario ثلاثة ديال الامكانيات في المرتدات باش كان يمكننا نسجلوا اهداف، اضافه لضربه جزاء اللي كنظن من المنظور ديالي انها تحيدت لنا واللي ضربه جزاء 100%. فمره واحدة اخرى سعيد ثلاث نقاط في اول مقابله، والان غادي تسمح لنا باش اننا نجهزوا راسنا بطريقة افضل، بحكم ان هذه المقابلة كان كذلك كان علينا اننا نديروا une gestion ديال les joueurs على حساب كل واحد فوقاش التحق، الخوف من الاعطاب، بزاف ديال الاشياء والصعاب اللي واجهتنا. كنظن على ان شاء الله في المقابلات الجاية غادي تسمح لنا باش نديروا استعدادات افضل ان شاء الله الرحمن الرحيم للمقابلات القادمة. شكرا. اولا كنبغي نشكر اللاعبين على القتالية ديالهم. مباراة كما قال السي طارق انها ما كانتش مباراة سهلة، خصوصا في البطولة العربية ما كتعرفش ان هناك منتخب سهل، بطوله عربية قوية. كان الاهم لنا في هذه المباراة هذه هو اننا نحصلوا على ثلاث نقاط اللي هي كانت المبتغى الوحيد ديالنا، اللي تخلينا اننا نلعبوا المباريات الجاية بواحد الثقة. الحمد لله اللاعبين اداو اللي عليهم وكسبنا ثلاث نقاط. كنبغي نشكر الجمهور اللي كان حاضر وكان ساندنا في هذه المباراة. كل اللاعبين مشكورين. الجائزة ديال افضل لاعب بالنسبة لي هذه جائزة ديال الفريق ككل، ما عندناش لاعب واحد، حنا مجموعة هنا جينا باش اننا نرفعوا الراية، واننا اللي دخل فينا كيأدي الواجب ديالو، واللي جالس كيشجع لنا على قلب واحد. وان شاء الله اننا ننساو هذه المباراة هذه ونفكروا في المباريات اللي جاية. ما كنظنش بان كان تراخي، بكل صراحة كانش تراخي، mais بعض المرات فوق طاقتك لا تلام. اولا كاين واحد رد فعل اللي كي ضروري ان يديروا الفريق الخصم، كيجعل ان le scénario كيمشي في اتجاه اخر. يمكن الحافز ديال الفريق الخصم هذا طبيعي، l'intrinsèque ديال داك اللاعب اللي منهزم ب3-0 كيخصو يدير واحد ردة فعل. كذلك le scénario كيف ما ذكرت من قبل ديال المقابلة جعلني انني ناخذ ونخليو لهم داك الطريقة كيفاش بغاو، هما بغاو يرجعوا في المقابلة 100%. الحاجة الوحيدة اللي ما عجبنيش هو اننا كان يمكننا نتفاداو داك الهدف، ولكن حنا الخطة ديالنا هو اننا نخليوهم بالطريقة اللي بغاو هما باش انهم يديروا الكل، وداروا لاعب اضافي في الهجوم، ولاو كنلعبوا un contre un derrière. ما بغيتش ندخل un autre défenseur باش تبقى la couverture، بغينا نبقاو حنا un contre un باش نستدرجوهم باش ناخذوهم في les contres. كنظن اننا لهذا قلت فاننا نجحنا تقريبا في هاد le scénario ديالنا حنا كذلك، لاننا جاونا مرتدات اللي كان بامكاننا نسجلوهم. نظن الا نتذكر كانت الكره ديال البركاوي، كانوا كرات كثار، كانت كرات ديال زحزوح، ضربه جزاء اللي ما تعطاتناش. كان يمكننا اننا المقابلة تخلص ب5-1 او ب4-1، وكان يكون احساس اخر. كاين كذلك العامل ديال العياء. بالنسبة نعطيك l'exemple بالنسبة للاعبين ديال les FAR، كنظن بان لا قبل المقابلة الحجم المقابلة اللي لعبوا ولا هذا داك la fatigue ولا داك l'énergie اللي بدلوه اللاعبين باش يجهزوا راسهم في ذاك المقابلة، لا قبل المقابلة من ذاك الحجم ولا بعد المقابلة، زيد عليها السفر، راه كتجعل الانسان انك يجي خصو عاوتاني كذلك 3 ايام ويدير مقابله ماشي من السهل. لاعبين اللي لعبوا في زامبيا، لاعبين اللي لعبوا في نيجيريا. يعني كذلك هاد اللاعبين راهم لعبوا هاد المقابله، ما داروش حصة واحده. بالمقابل الفريق الخصم راه 15 يوم وهو يعني في معسكر مجمع، وداروا المقابلة ديالهم ضد الفريق ديال اليمن. كنظن هادو اشياء يعني اللاعبين، لهذا فكنشكرهم على المجهودات ديالهم، لان رغم هاد الصعوبات هذه في وسط الملعب يمكن ما كتبانش على برا، ولكن في وسط الملعب حسينا باللاعبين. راك ذكرتي واحد النقطة مهمه، يعني عندهم واحد الروح مقارنة بالنتائج اللي داروا البارحه. فذكرتوا بان المغرب يعني ما مشاش في هذا الاتجاه هذا، ما مشاش باش بالرجالات ديالو اللي كانوا في وسط الملعب. انا كنت كنشوف لاعبين اللي في la fatigue كيخرج القوة من الضعف باش انه يدير داك le repli، ولا باش انه يدير même sur le plan offensif. العياء راه كيلعب دور. لانه كذلك سعيد لانني اضطريت انه لا اللاعب سعدان ولا اللاعب حمد الله اننا نجاريو، حتى هما كانوا لعبوا متاخرين، اننا نجاريوهم ما لعبناهمش باش اننا نوجدوهم ويكونوا جاهزين للمقابله اللي جايه. كتعرفوا اللاعب كارتي، اللاعب بن طايق. يعني اليوم يعني بزاف ديال الاشياء ما كانش يعني مثلى باش اننا نجهزوا لهذه المقابله. ومع ذلك هاد اللاعبين مشكورين على النتيجة اللي عطاونا، الحمد لله عليها. ان شاء الله لا الاشياء الايجابية ولا السلبيه، هذه الايجابية نحاولوا ن peaufiner وها، الاشياء السلبية نحاولوا نصلحوها ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونتوجهوا للمقابلات الجاية بتجهيز افضل ان شاء الله الرحمن الرحيم. ف نجريوها بروح ديال الوطنية قبل من كل شيء. غادي نجريوها باننا نبداو من الان نستعدوا للمقابله، يعني اننا اللاعبين عليهم انهم يرتاحوا بطريقة جيده، عليهم انهم ياكلوا بطريقة جيده. نبداو اننا نشوفوا les points forts، les points faibles ديال الفريق الخصم، وفي le jour J اننا خصنا نكونوا جاهزين باش اننا نضربوا تماره offensivement، défensivement، نربحوا les deuxièmes ballons، نديروا les replis ديالنا، نلعبوا بروح اللي كتحمل في الظهر ديالها 40 مليون مغربي، و offensivement نكون plus de qualité ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش اننا يوفقنا ربي اننا نسجلوا اهداف ونفوزوا بالمقابله. المقابلة ما تكون سهلة على غير هذه المقابلة اللي فاتت وعلى غير المقابلة اللي جاية من بعد. جميع المقابلات كيتربحوا في ارض الملعب، ما كيتربحوا لا من قبل ولا بالاسماء. شكرا. اولا كما قلتي، كما قال السي طارق، كاين بعض الاسباب اللي ما كتكونوش نتوما عارفينها. كاين بعض العوامل، ولكن حنا هادشي كامل كنتفاداو وكنحاولوا اننا لما كتكون الراية ديال البلاد و المنتخب الوطني كتحاول انك تفديه باي حاجه. كنحاولوا اننا نعطيو كل ما عندنا. اي واحد فينا كيدخل انه كيحاول انه يعطي ال maximum باش ان الراية ديالنا ترفع. مباراة كما قلت لك ما كانتش سهله. الجمهور ديالنا كنشكروه اللي جا حضر وساندنا، لانه تا هو كيعطينا واحد الحافز وواحد الدعم. الحمد لله. المهم عندنا في هذه المباراة الاولى هو اننا نحققوا ثلاث نقاط، واننا نحافظوا على اللاعبين ديالنا انهم يخرجوا بسلام وانهم يكونوا جاهزين للمباراة الجايه، لانه ماشي بالسهل ان اللاعبين كيلتحقوا بعد 24 ساعة ولا 48 ساعة وبعد مباراة كيضربوا واحد المسافة طويله، وانهم يعني كاين بزاف ديال العوامل. الحمد لله، فاش كتحمل القميص الوطني كتحاول انك تنسى كلشي هادشي وانك تدافع على رايه البلاد.